السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة Cuisine نور القمر. اليوم جبت لكم عصير الليمون. كما راكم تشوفوا عندي زوج ليمونات وكاس تاع سكر وواحد yaourt vanille. غادي نديرو مبشور الليمون. هادو زوج ليمونات رابوهم، وحده نعصروها وحده ما نسحقوهاش. يقطع لنا بزاف، يقطع لنا واحد un litre et demi، يوطرو نص تاع عصير ويجي شباب بزاف. هنا عندنا كاس تاع سكر واليايورت. نخلطو مليح ونزيدو الليمون اللي عصرناه، ليمونه وحده، نزيدو واحد اليوتر ونص تاع ما.